الأحداث وآخر المستجدات في موعد وحيد. البلاد اليوم أول من يعلم. أخبار البلاد، التحاليل، تغطية شاملة داخل تونس وخارجها، مراسلين من قلب الحدث. في البلاد اليوم تعرف اللي صار. 12 و33 دقيقة على موجات الإذاعة الوطنية التونسية. كلام في السياسة مازال متواصل مع النائب بين ظفرين المجمد عبد الرزاق عويدات عن حزب حركة الشعب. مرحبا بك سي عبد الرزاق. مرحبا بك، تحية ليك وللسيدات والسادة المستمعين. خروج التونسيين للشارع يوم 25 جويلية باش يخرجوا التونسيين للشارع باش يقولوا لا للأحزاب السياسية، وانتم من أكثر الناس اللي ساندتوا خروج التونسيين للشارع والقرارات الاستثنائية اللي اتخذها رئيس الجمهورية تفعيلا للفصل 80. فهل من صيغة جديدة لحزب حركة الشعب وتتخلوا على التنظيم السياسي الحزبي استجابة لطلبات المواطنين، ولا باش تشدوا صحيح وتواصلوا عملكم المهيكل صلب حزب سياسي؟ هو احنا بالنسبة لنا في حزب سياسي ومتمسكين بحزبنا السياسي. مش تقول للتونسي اللي يقول لا لجميع الأحزاب ولا النظام الحزبي؟ هو راهو بالنسبة للتونسي ما هوش رفض للأحزاب لأنه ضد الأحزاب، هو رفض لحياة سياسية عاشها من 2011 إلى 2021. ما راش في الحياة السياسية هذيك حتى مخرجات ترجع ليه بالفايدة. لا شاف أثر العمل السياسي هذاك في جيبه، ولا شافه في داره، ولا شافه في ولاده، ولا شافه في صحته، ولا شافه في مستوى التشغيل اللي كانت مطالب به. وبالتالي الفشل هذا لا للأحزاب باستثناء حزب حركة الشعب، قال لا لكل الأحزاب وللتنظم الحزبي. وحتى فكر رئيس الجمهورية كله متمحور حول شكل جديد من الديمقراطية لا تقوم على الأحزاب السياسية. أنا قلت ترى التوانسة كانوا ضد الفشل اللي صار، والفشل هذا ما راوه في مخرجات عمل حزبي، وبالتالي هم كيف يرفضوا الأحزاب ما هوش رفض لذات الأحزاب، وإنما هو رفض لحياة سياسية قادها معناها قادتها أحزاب من فشل إلى فشل. احنا كنا طرف معارض، كنا طرف يعني مساند لطلبات الجماهير. الشعارات اللي رفعتها الجماهير في تونس من وقت الثورة في 2011 إلى 25 جويلية 2021 نفس الشعارات كنا نرفعوا فيها داخل البرلمان، وكنا نرفعوا فيها في علاقتنا بكل الأحزاب اللي كنا نتناقشوا معهم حول تكوين الحكومات يعني أو تشكيل الحكومات. يعني حزبكم في مصالحة مع قواعدكم ومع الشباب اللي خرج نهار 25 جويلية؟ طبعا. علاش ما نلقاوكمش في صبر الآراء إذا، ونلقاو عندكم نسبة كبيرة من الرضا ومن نوايا التصويت لفايت حزبكم؟ لأنه صبر الآراء هو انتصاب فوضوي. شكون يعمل في صبر الآراء وكيفاش يعمل فيه وعلاش تطرح الأسئلة هذيك بالذات مش أسئلة أخرى؟ أنا وقت نجي نعمل صبر آراء ونقول لك هاو عندك الحزب الفلاني والفلاني والفلاني والفلاني، أنا قلت تحطوا لول وما تذكرنيش حركة الشعب. أنا كلموني مرة بالتليفون واسألني على شنو رأيك في الأحزاب كذا وكذا وكذا، قلت له هاك ما سميتليش حزب آخر اللي أنا حاجتي به، خلي شكون؟ قلت له حركة الشعب. علق عليا. هاي كيفاش تعمل صبر الآراء؟ إذن الصبر الآراء انتصاب فوضوي. أنا أشكك في كل ما تقوله صبر الآراء. طيب سنين أو الفترة اللي عديتوها أنتم في البرلمان، علاش ما راجعتوش منظومة صبر الآراء وعملتوا قوانين وتشريعات اللي تنظمها طالما أنتم ضدها؟ تقدمتوش بمقترح مشروع في المجال هذايا؟ احنا تحدثنا فيما يتعلق بالنظام الانتخابي. نحكي على صبر الآراء. صبر الآراء قلنا احنا راهو في أي حديث احنا تو ثم هو القانون نتاع النظام الانتخابي قاعد يتناقش في مجلس نواب الشعب على اساس انه مش يتعرض في جلسه عامه ومازال ما تعرضش. احنا نتحدثوا على القانون الانتخابي وعلى المناخ الانتخابي، وفي أكثر من موقع قلنا راهو يلزمنا كيما نصلحوا النظام الانتخابي، كيما نهتموا بالمناخ الانتخابي، ومن جملة عناصر المناخ الانتخابي هو صبر الآراء. الإعلام صبر الآراء. قدمتوش مشروع لهنا؟
لا، تحدثنا على الموضوع هذا، والموضوع نعم. سيطرح في الجلسة العامة. كل الأطراف تحدثت ولكن ما يتعرض للجلسة العامة كان ما يتم تقديم لا. مشروع قانون. وهنا عندكم في كتلتكم ما يكفي من النواب باش تصحوا وتمروا مشروع القانون بالتصور نتاع شوف، ثم حاجتين يلزمنا نكونوا واضحين في نعم. العمل البرلماني. ثم مشروع القانون كيف يتقدم ينجم يبقى 3 و4 سنوات على يتناقش. الأقل أنتم ما قدمتوش. ما عندي أنا في الجلسة العامة مقترحات التعديل. نعم. وقت يطرح الموضوع النجم وقت نقدم مقترح تعديل في الجلسة العامة ويتم اعتماده ومناقشته والتصديق عليه. يعني لهنا كنتوا تستناو في مبادرات أخرى قد تكون من كتل أخرى باش تعمل مشروع قانون للمشهد السياسي ولا المشهد الانتخابي ولا النظام الانتخابي، ووقتها تعملوا انتم التعديلات مش هذا. احنا عندنا القانون الانتخابي اللي هو يتناقش في اللجان. نعم. وتحدثنا في الموضوع هذا كيف يتقدم هو للجلسة العامة، النجم نقدموا فيه مقترح تعديل فيما يخص مؤسسات، فيما يخص تنظيم مؤسسات صبر الآراء، فيما يخص المناخ الانتخابي بما فيه موضوع صبر الآراء. واضح. نعرفوا انه انتم من اقرب الاحزاب تواصلا على الاقل، هذا ما يبدو مع مؤسسه رئاسه الجمهوريه، ورغم هذاك مؤسسه رئاسه الجمهوريه ما قدمتش مبادرات تشريعيه للبرلمان، سواء في الفتره اللي كان فيها حزب حركه الشعب في الحكومه او في الفتره اللي فيها حزب حركه الشعب في المعارضه. حسب رايك علاش؟ انا ما نجمش نتحدث باسم رئاسه الجمهوريه علاش قدموا وعلاش ما قدموش، اما انا نتحدث ولكن مخرجات الحوار والتوصيات اللي كانت ترفعوها في اجتماعاتكم لمؤسسه الرئاسه، هل كان فيها ما يخص تقديم مبادرات تشريعيه؟ احنا نتحدث على حركه الشعب في علاقتها برئاسه الجمهوريه، راهي ماهيش علاقه حوار بيننا من اجل نفعل هذا او نفعل ذاك، وانما العلاقه بين حركه الشعب والسيد رئيس الجمهورية هي علاقة في الفكر، في الطروحات، في التصور. ثم تقاطعات تجمعنا. احنا مع الدولة اللي عندها الدور الاجتماعي، دولة الرعاية الاجتماعية، دولة العدالة الاجتماعية، الدولة التي تنجز الثروة من أجل العدالة في توزيع الثروة. هذا الذي يجمعنا برئيس الجمهورية. أكيد التوانسة الكل يتقاسموا معك الأفكار هذه، وهي من الحاجات اللي ما يختلفوش فيها زوز توانسة. لا يختلفوا فيها. ضمان العداله والعيش الكريم للتونسيين، على الاقل هي من اهداف نقولوا اغلب التوانسه، من اهداف الثوره. طيب اليات التنفيذ لهنا هل تتفقوا فيها مع مؤسسه رئاسه الجمهوريه والا تختلفوا؟ طالما انتم عندكم نفس الهدف. احنا الاتفاق بيناتنا في الماكرو، في الخطوط العريضة، نتحدث على الدور الاجتماعي للدولة، نتحدث على العدالة الاجتماعية، نتحدث على الاستقلالية القرار الوطني، نعم. نتحدث على يعني إزالة التهميش، يعني ما تحدثتوش على آليات التنفيذ، عدم التوازن بين الجهات وعدم التوازن بين الفئات. هذه الخطوط الكبرى اللي نتلقاو فيها مع رئيس الجمهورية. في الحديث في الجزئيات المفروض يتطلب الأمر نقاش، ويتطلب الأمر صار هذه نقاش حول آليات تنفيذ الأهداف هذه. لا، مع مؤسسة الرئاسة لم يقع هذا النقاش. ثم كان نقاش عندما ناقشنا حكومة السيد الفخفاخ، وعندما ناقشنا البرنامج الذي يجب الاتفاق عليه من أجل ندخل في هذه الحكومة، واللي كان الدور الاجتماعي للدولة هو أساس اللي بنات عليه حركة الشعب، دخولها إلى هذه الحكومة أو عدم دخولها لهذه الحكومة. طيب سيد النائب، من 25 جويلية إلى اليوم 18 أوت مجلس النواب مجمد. هل بالنسبة ليك، وهذا الموضوع تطرح برشا وحكيوا عليه برشا توانسة، هل باش تاخذ شهرية على الشهر هذايا ولا كيفاش باش تخلص؟ ما نعرفش. هو ثم تجميد لنشاط البرلمان. المفروض التجميد هو للنشاط. احنا تويك ثم زوز نقاط. النقطة الأولى احنا في عطلة برلمانية، والمفروض العطلة تكون خالصة الأجر على عمل سابق. احنا العطلة تبدأ من 1 أوت إلى موفى سبتمبر. المفروض هذه عطلة وتكون خالصة الأجر باعتبار العمل السابق. 2 احنا ومن 25 جويلية ل 31 جويلية مش تخلصوا فيه؟ أنا ما نعرفش مش نخلصوا، هذا قرار يرجع إلى رئاسة الجمهورية. لكن بالنسبة لي أنا كنت في البرلمان، أنشط في البرلمان، وقبله كنت معناها متقاعد عن العمل. التقاعد متاعي سحب مني
أوقف هذا التقاعد، المفروض أني باش يكون عندي دخل نعيش منه، سواء كان يرجعوا لي التقاعد متاعي وأنا راضي بذلك، وإلا يعطيوني الراتب متاعي أنا كنايب وأنا راضي بذلك. وإذا تجمدوا الاثنين سيد نايب ما ثماش إشكال إذا كان هذا باش ينتهي إلى مخرج سياسي واقتصادي واجتماعي في صالح تونس، فلتذهب الراتب ومش إشكال. والحزب نتاعك كل باش يصرف عليك بالطبيعه. ما يصرفش علي الحزب، طيب يصرفوا علي اولادي، انا عندي ربي يفضلهم لك. والنايب اللي ما عندوش اولاده؟ لا، المفروض هو انا ما نتصورش انه رئاسه الجمهوريه باش توقف الرواتب عن النواب، ما نتصورش هذا سيقع تمديد مد النواب برواتبهم على الاقل، لانه الايقاف ما كانش باختيارهم، هو الذي جمد العمل. ثانيا لانه الناس اللي يلزمهم يعطيكم من اموال دافعي الضرائب وانتم ما تخدموش. لا، هو اوقف العمل. ثم زوز حلول، يحل البرلمان وخلي كل واحد يرجع. لا يسمح بحل البرلمان. اذا ثم طريقه قانونيه ما يسمح بها الامر بان لا يشتكي الرائع ولا يجوع الذئب. شكون الذئب لهنا، البرلمان ولا رئيس الجمهوريه؟ لا، رئيس الجمهوريه راعي، هو راعي الجميع، هو راعي الجميع، هو راعي الجميع، وهو راعي الدوله، والنواب من معناها رعايا هذه الدوله، المفروض ان يعيشوا وان يعيشوا حياه كريمه. ولكن ثم زوز امكانيات في هذا، حل البرلمان هو إمكانية، والثاني أنه يقع إمكانية قانونية، إمكانية إذا كان يجب يسمح بها الدستور. الدستور الآن لا يسمح بحل البرلمان الفصل 80 بالفصل 80. نعم. ولكن ماذا سيكون بعد الفصل 80؟ هل بإمكاننا أن نعود إلى 24 جويلية؟ أنا لا أرى ذلك، ليس بالإمكان العودة إلى 24 جويلية لسببين. السبب شنو يرى حزب حركة الشعب في الفترة الجاية نهار 24 أوت وقت اللي نكملوا 30 يوم ولا 31 يوم متاع الشهر؟ هل باش يتواصل تفعيل الفصل 80 وإلا باش نوقفوا الإجراءات الاستثنائية هذه؟ هو بالنسبة للإجراءات الاستثنائية، لأنه الخطر الداهم لهنا ما نعرفوش هل اللي كان يقصده سيد الرئيس هو الكورونا وهل الفيروس الكبير شنو اللي عمل في التوانسة، وبحملات التلقيح الحمد لله قاعدين نتخلصوا منه، هل الفساد والحصانة اللي كانت عند بعض النواب والحمد لله توا دخلوا في محاكمات والقضاء برفع الحصانة بدا المسار نتاعو، وإلا شنو الخطر الداهم في مفهوم حزب حركة الشعب اللي خلى الرئيس الساعة يفعل الفصل 80؟ الخطر الداهم هو انهيار الدولة، وانهيار الدولة أصبح، ما نجموش نقولوا انهيار لأنه مازالوا فما برشا عرس واقفين، اللي هي عديد المؤسسات منها مؤسسة رئيس الجمهورية. انت شفتش تو، انت إعلامية المفروض شفت، يعني قبل بنهارين وحدات الأمن وقفت الناس يزوروا في شهايد علمية ويزوروا في أموال، وهالشهايد العلمية هذه اللي خذوها مزورة دخلوا بها الوظائف ولا ما دخلوش؟ إذن نشوفوا هذا جانب. الجانب الثاني للعناصر الأمنية اللي من تأسيس القطاع الأمني في بلادنا وهو قاعد يحارب في الجريمة المنظمة، ونجاحات كبيرة للقطاع الأمني من الاستقلال للتوا. معنى هذا ما هوش حكر على شهر جويلية عملوا الأمن نجاحات. راهو شوف ثم نجاحات، أنا حبيت نقول لك وين ثم انهيار الدولة، وقت ثم القانون ما يتطبقش والعدالة ما تخوش مجراها في أي موضوع من المواضيع، راهو ثم انهيار للدولة. يعني وقت تمشي أنت في الكياس وتلقى واحد واقف في الطريق مسك عليك الطريق ويحكي هو صاحبه وتزمر له يهبط لك ويسبك، راهو ما ثماش احترام للقانون. وقت اللي أنت تلقى ناس تعمل في الاحتكار، والفلاح يبيع بطاطا ب 400 مليم والتاجر يبيع حالك ب 14%، ولا الفلاح خماس عند التاجر، هذا انهيار للدولة. وقت الموظف اللي عنده دكتوراه ملوح في اعتصام دام عام كامل وهو ما يخدمش وعنده باك بلس 6، ثم انهيار للدولة. والرسالة وصلت سيد النائب من المثال الأول اللي سيادتك قدمته لنا. هل انهيار الدولة
بالمفهوم اللي قدمته سيادتك ينجم يتصلح في شهر ولا عام ولا حتى في 3 ولا 4 سنين؟ ما تراش اللي هذايا عمل متدرج باش ياخذ سنوات طوال باش نجموا نصلحوا المنظومه الاجتماعيه القيميه الاخلاقيه الاقتصاديه نتاع بلادنا؟ يعني باش نقعدوا في اجراءات استثنائيه من وجهه نظر سيادتك، من وجهه نظر الحزب نتاعك لسنوات حتى لين نصلحوا البلاد اللي تراها سيادتك انهارت؟ لا، كي نتحدثوا على انهيار الدولة ثم 3 ملفات كبرى لو يقع حلها تو تتحل على الأقل نعاودوا توجيه بوصلة الحياة السياسية في تونس. الملف الأول تقرير محكمة المحاسبات اللي خرج في أكتوبر 2020. نعم. اشبيه الملف هذاك بقى في الرفوف وما مشاش للعداله. الملف الثاني هو تقرير تقرير تفقديه العامه لوزاره العدل اللي فيه 2 رؤوس هامه. الاول هو التغطيه على ارهابيين في قضايا ارهابيه، والامر الثاني على لوبيات فساد. اذا كان نحلوا 3 ملفات هذوما، قضيه الارهاب وقضية الفساد وقضية محكمة المحاسبات، نعم. تو يقع تنقية المناخ السياسي في تونس، ويمكن وقتها أن نعود إلى حياة سياسية أخرى مختلفة عن اللي كانت في 24 جويلية. سيد النائب، ب3 ملفات هذوما وقت اللي يتحلوا في القضاء، واحنا نعرفوا انه القضاء هو اللي نجم يكون حاسم ويصدر الحكم نتاعو سواء فيما يخص دائرة المحاسبات أو ملفات الفساد الأخرى. هل هذا ينجم يحل الأزمة الأخلاقية والقيمية؟ وسيادتك تحدثت على أنه يوقف كرهبته ويزمروا عليه العباد في الشارع والتونسي ما يحترمش التونسي. هل هذا 3 ملفات هذوما هما اللي خليوا الفلاح يقدم منتوجه مباشرة إلى المستهلك؟ هل هذا الملفات هذه فقط هي اللي باش تدعم الاستثمار في بلادنا؟ وإلا بالنسبة لكم هذه خطوة وما زالت خطوات أخرى؟ هذه خطوة تعيد توجيه البوصلة إلى العدالة. الإفلات من العقاب هو اللي خلى الفوضى تعم في تونس. أو ثم فرق وثم خيط رفيع بين الحرية والفوضى. الحريات تصان عندما يكون القانون محترم من الجميع ويطبق على الجميع. حتى إصلاح اقتصادي كلها ملفات سياسية. صحيح الجانب السياسي مهم، ولكن بلادنا زاد راهي في أزمة اقتصادية. علاش؟ لأنه الفساد استشرى في البلاد والفاسدون يمرون دون عقاب. طيب هذه الملفات هذوما قداش ياخذوا وقت بالنسبة لكم، أو قداش تتصوروا أنه تنجم بلادنا تستنى باش يتم الفصل فيهم؟ لا، هو وجهة نظر حزب حركة الشعب بالطبيعة سيد النائب المجمد عبد الرزاق عويدات. أنا نتحدث على ملفات فساد، والملفات الفساد هي التي أضرت بالاقتصاد. أنت شوف الفوسفات، ما ذكرتش ملف الفوسفات في 3 ملفات اللي كنت تحكي عليها سيدي. لكن انت ذكرت لك ملف لوبيات الفساد والتغطية عليهم. الفساد راهو لوبي كامل يعني، لكن في الفوسفات موجود، في البترول موجود، في الفلاحة موجود، في أي مجال من المجالات الاقتصادية موجود. إذا كنا نترجموها بخارطة طريق فيها ثنية واضحة، فيها محطات واضحة بأجال محددة، هل خارطة الطريق هذه باش نرجعوا بلادنا للسكة ونصلحوا منهار من مقاومات الدولة من وجهة نظر حزب حركة الشعب؟ شنو هي المحطة الأولى؟ قداش تاخذ لنا وقت؟ بعد قداش باش نوصلوا؟ نحبوا نعرفوا الترينو نتاعنا اللي احنا راكبين فيه أول محطة ينجم ترى يقف فيها بعد قداش؟ هل أجل شهر كافي وإلا نجموا نستناو السنوات؟ أنا ما نتصورش نستناو السنوات، وهذا قلته من أول. قداش بالنسبة لمقترحاتكم وحواراتكم مع خلال المشاورات السياسية؟ شنو هي الفترة اللي تراوها أنتم معقولة؟ ما هيش مشاورات. أنت سألتني وأنا باش نجاوبك. أنت قلت لي قداش؟ قلت لك أنا من يوم 26 جويلية سألوني،
قلت راهو ثم إمكانية حسب الفصل 80 باش المدة يقع التمديد فيها. أكيد. لأنه حسب الفصل 80 يتخذ رئيس الجمهورية الإجراءات التي يراها ضرورية للتصدي لهذا الخطر الداهم، فإن يعني استشعر أن الخطر الداهم ما زال قائما يستشير المحكمة الدستورية للتمديد لمدة ثانية. معناش محكمة دستورية، إذا يمكن لرئيس الجمهورية أكيد. طالما هو قرأ الدستور أن يمدد وهذا أخرى. المنتظر والمتوقع. نكمل لك مثال. يمكن أن يمدد لفترة أخرى توازي الفترة السابقة. عندنا شهر ينجم يمدد بشهر آخر، وفي الشهر آخر كي نحطوا الملفات هذه على طاولة العدالة، على معناها طاولة القضاء التونسي، ويفصل فيها، ونعاودوا نرجعوا هيبة الدولة ونرجعوا احترام القانون، وأنه ما ثماش إفلات من العقاب. في الوقت ذاك يمكن وقتها نتحدثوا على آليات أخرى للعودة إلى حياة سياسية منظمة وحياة سياسية قائمة على القانون والدستور والمؤسسات. يعني ترى أنه التمديد المنتظر أنه باش يصير لشهر أكهو، هذا لا دع ذلك حتى يقع. احنا مش نشوفوا الشهر هذا يكفي ولا ما يكفيش، والمده تمدد. وإذا كان ما كفاش انتم مع تمديد لاجال اخرى قد تمتد لاشهر عده؟ لا مش اشهر عده. لماذا لاشهر عده؟ لانه مراجعه النظام السياسي والاصلاحات. مش مراجعه. شوف انا قلت لك راهو ثم 3 ملفات حارقه، و3 ملفات يمسوا الحياة السياسية ويمسوا الحياة الاقتصادية ويمسوا الحياة الأمنية. أمن البلاد فيما يتعلق بالإرهاب، الاقتصاد فيما يتعلق بلوبيات الفساد، ومحكمة المحاسبات فيما يتعلق بالعمل البرلماني والعمل السياسي عموما. نعم. يتحلوا لنا الملفات هذوما 3، نشوفوا شكون المذنب فيهم، شكون اللي كان يغطي عليهم ويمنع وصولهم إلى القضاء، ينال كل حقه ولا كل ما يستحقه. هنا تحبوهم يوصلوا للقضاء وإلا تحبوا ملفات الفساد يبت فيها القضاء؟ لا، الملفات فقط انتم تطالبوا انها تفتح في القضاء فقط، والقضاء يبت فيها. لا، القضاء باش يبت في سنوات. نعرفوا ابتدائي هذا حق التقاضي. باش تكون محاكمة عادلة لازمها تستوفي الإجراءات متاعها، وإحنا نعرفوا إنه عجلة القضاء ما يستحيل يتم الحكم الابتدائي والاستئنافي والتعقيبي في شهر أو في 2. إذن هذا من ضمانات المحاكمة العادلة. إذا كان ثم ناس مدانين لدى القضاء وفي ملفاتهم اتفتحت لدى القضاء، في الوقت ذاك أقل ما يجب أن يطلب منه أنه يتنحى عن المكانة التي خولت له إيقاف ذلك الملف ومنعه من الوصول إلى القضاء. يعني أنتم طالبوا كحزب حركة الشعب فقط بفتح الملفات أمام القضاء، مش ننتظروا حتى يتم إصدار حكم قضائي بات تكفل فيه ظروف المحاكمة العادلة. ليس هذا. تفضل. اللي نقوله لك أنا معناها هما زوز، إما إنه يتحل على القضاء فقط أو تستنوا البت فيه. شنو منهم؟ أنا لا، مش هكا الكلام، مش هكا. شنو الحل الثالث يا عبد الرزاق؟ ها مش نقول لك الحل الثالث. أنا قلت لك راهو رئيس الجمهورية أوقف العمل أو جمد البرلمان وأوقف العمل السياسي العادي وخذا الإجراءات الاستثنائية معناها التصدي لخطر داهم، والخطر الداهم هو الذي أدى بالدولة إلى الانهيار. مش نعاودوا نقولوا ما نقولوش مش مشكل. أنا يا بنتي خلينا نكمل لك. علاش هكا تو أنت جيت تحاور فيا، تحب تسمعني ولا لا؟ أكيد. خلينا نكمل. تفضل. باهي، أنا قلت لك أراه التصدي لهذا الخطر الداهم يكون بتفكيك 3 ملفات هذوما. هذا رأيي أنا. أكيد. لكن أنا نقول لك راهو الحياة السياسية نجم نرجعوا لها عندما يقع تفكيك الخطر الداهم ومنعه من أن يكون خطرا. متفقين معاك، ولكن كلمة تفكيك هل تقصد بها إحالة الملفات على القضاء وإلا بت القضاء في الملفات هذه؟ هي إحالته على القضاء اللي يبت فيها. ما نستناوش حتى يبت فيها، فقط إحالته بالنسبة لكم فككنا المنظومة. ما نجمش نفكوا المنظومة والقضاء لم يقول قوله. واضح. هذه وجهة نظر. يلزم القضاء يفتح الملفات، يبت في الملفات هذه، نعرف وقتها شكون اللي كان شاد مواقع الدولة من أجل شاد مواقع الدولة من أجل منع تحقيق العدالة. في الوقت ذاك أقل ما يطلب من هذا الشخص في انتظار أن في الوقت هذاك أقل ما يطلب من هذا الشخص
قبل ما يقع البت في القضية أنه يتنحى عن الموقع الذي كان يسمح له بأن يعطل نعم الأعداء. يعني سيد النائب نستناو يبت القضاء، هذا انت شنو قلتوا، وجهه نظر نتاعك وصلت اكيد للمستمع، انت هنا تحكي مع التوانسه الكل، دونك وجهه نظر نتاعك ووجهه نظر حزب حركه الشعب اللي اكيد يشاطروك فيها العديد من التونسيين وصلت. اذا كان نتحدث على خارطه طريق اقتصاديه لابد من شراكه كبيره مع الفاعلين الاقتصاديين، من ذلك الاتحاد العام التونسي للشغل. هل تقترحون لهنا هدنة اجتماعية مع الاتحاد العام التونسي للشغل باش عجلة الاقتصاد تنجم تدور وإلا لا؟ والإجابة من فضلك سيدي النائب تكون في دقيقة خاطر موعد الأخبار. بالنسبة لنا احنا نقول راهو إعادة مناخ العمل هو أهم شيء، ثم الحرص على جيب المواطن هو ثاني شيء. كي نتحدثوا على الاتحاد العام التونسي للشغل غايته مش في الترفيع في الأجور، غايته الحفاظ على المقدرة الشرائية للمواطن. فإذا كان ضغطنا على الأسعار يقولي ما عادش مطالبين بالزيادة في الأجور، وبالتالي الشراكة مع الاتحاد العام التونسي للشغل يقوم على هذا الأساس، حماية جيب المواطن، حماية القدرة الشرائية للموظفين والعاملين. هذا يكون غاية رئيس الجمهورية وغاية الاتحاد العام التونسي للشغل وغايتنا احنا في حركة الشعب. شكرا لك سيد النائب عبد الرزاق عويدات النائب المجمد عن حزب حركة الشعب. شكرا لكل ضيوفنا اليوم، الأستاذ ناجي جلول الرئيس المؤسس لحزب الائتلاف الوطني التونسي، كذلك الدكتورة حنان تويري بن عيسى أستاذة في الأمراض الجرثومية وعضو اللجنة العلمية لمكافحة فيروس كورونا. شكرا للأستاذ محمود مفتاح رئيس المنظمة التونسية للتربية والأسرة. شكرا أيضا لزميلنا كمال الشيرني اللي كان معنا في التحليل والتعليق. شكرا لمريم المناع في التنسيق، هيثم والناس في الإخراج التقني، وشاكر بالقاسم في الإخراج المرئي. إلى أن ألقاكم في يوم غدا إن شاء الله، لكم مني أنا عليا قادري أجمل التحيات وإلى اللقاء.